كي تشعل الويفي تاعك وتكونيكتي ال réseau، كيفاه ال device تاعك يريكوبيري ال IP address؟ تبع معايا. Hello there. كاين un protocole اسمه DHCP، اللي هو Dynamic Host Configuration Protocol. DHCP هذا وش هو؟ DHCP هو اللي يجيب لك ال IP address d'une façon automatique، خير ما تخدمها manuellement. كي تكونيكتي لل serveur، ال serveur يقول لك device جديد، هاك IP address، هاك gateway، هاك DNS، you're ready، set، go. دركا باش نفهموا الواه وش هي l'importance تاع DHCP. Imaginez عندك 100 device في الدار وتحب تكونيكتيهم كامل المودام تاعك، كل واحد تتمدلو l'adresse IP façon manuelle. قداه تقعد باش تكمل؟ نهار، زوز، ثلاثة، قادر. Mais le protocole DHCP هذا يكمل هذه الخدمة كامل في quelques secondes. DHCP يخدم ب un processus اللي اسمه DORA. اول حاجة يدير ال device تاعك، يدير un broadcast اللي هي discovery، يدير un broadcast يقول لهم واش عندكم DHCP. Serveur يدير له un يمد له un offre، يقول له l'offre تاعي هي ال IP address هذه. Device يمد دير un request اللي دوموندي فيه ال IP address، يقول له هذه نديها انايا. ومن بعد ال serveur يدير ال acknowledgement، اللي هي انه يغاردي له l'adresse IP هذه pour une période de temps. ال processus هذا يبان un peu compliqué، mais لو كان نروحو نطبقوه في la vie réelle نلقاوه بلي راهو ساهل واللي vraiment pratique. كي تروح par exemple l'hôtel وتدخل، تروح réceptionniste تقول له واش عندك les chambres disponibles، هذا le broadcast، دومونديت ل DHCP. ال réceptionniste يقول لك عندي la chambre الفلانيه، اللي هو l'offre. انت تقبل la chambre، تقول له هي نديها، اللي هي ال request. وفي la fin هو ال réceptionniste ما يمدش la chambre تاعك هذيك tant que راك مازلت مريزيدي في l'hôtel، اللي هي ال acknowledgement. دركا نشوفو la configuration DHCP كيفاه تصرا en réalité. كي نروحو نفتحو ال browser تاعنا ونكتبو 192.168.1.1 وندخلو المودم تاعنا، نديرو ال username، password bien sûr، ومن بعد ندخلو في la configuration. هنايا كل مودم عنده interface مبدله. في le cas تاعنا هنايا نروحو ل de base وندخلو LAN. كي ندخلو LAN نلقاو la configuration DHCP. اول حاجه تطيرينا اللي هي starting IP، نلقاوها 192.168.1.2، اللي هي beginning. هنايا من l'adresse IP هذه وروح ال serveur تاعنا ولا المودم يولي يمد les adresses IP. وعندك ال ending. ال ending هنايا نقدروا نحطوهم حنايا manuellement على حساب ال usage تاعنا. For example، اذا كان عندنا في دار اللي ما نديباسوش فيها 3 ولا 4 devices، علاه نديرو حنايا ال range تاعنا كبير خلاص؟ بصح اذا كان كنا في بلاصه وين نحتاجو فيها range كبير خلاص تاع ال devices، نقدروا نسيبورتيو حتى ل 254 adresse IP، bien sûr في ال CIDR/24. ومن بعد نشوفو تحتها، نشوفو نلقاو حاجه اسمها ال bye. ال bye هذا وش هو؟ هو الوقت اللي نمدلك فيه ال IP address باش ترد لي. دركا كي نروحو نشوفو حنايا، toujours نديرو l'exemple تاعنا entre un business والدار. كي نكونو في الدار، les devices ماهمش راح يتبدلوا chaque jour، عندك un bye illimité، تقدر تقول له شفالي على ال devices هذو وغاردي لي ال IP address تاعهم حتى نريستارت ال modem. Mais كي يكون عندنا un business، قهوه ولا حاجه اخرى، عندك ال devices يروحوا ويجيو، ça dépend على الناس اللي يجيو، على les clients اللي يجيو. كي يروحوا ويجيو بزاف خلاص، تما ما تقدرش كل واحد تمد له IP address لمده 3 ايام، 4، لازم تمد له une période صغيره خلاص في le temps اللي يكون فيه déjà راه وقتي في المحل تاعنا. هنايا le bye نقدروا ندير نليميتيوه بنص ساعه ولا ساعه. في la période هذيك، اذا كان راهو مازال يعاود يدير le même protocole DHCP، le même processus DORA باش يريكوبيري IP address جديده. Sinon، واذا كان خرج من المحل نتاعنا، ال serveur يستغني على ال IP address تاعو ويعاود يمدها لل device واحد اخر. Aussi كو نشوفوا بلي كاين هنايا DNS. تما كي ندير انا DNS في الراوتر تاعي، déjà الناس اللي راهم كونيكتين كامل المودام هذا كامل يفوتوا ويريكوبيريو على le même DNS. تسمى اذا كان راني مداير حجب لبعض المواقع، الناس كامل تمشي والمواقع هذه محجوبه عليها. دركا راهو عرفتوا وش هو ال DHCP. À chaque fois تكونيكتي un réseau جديد، راك على بالك exactement كيفاه راهو يكونيكتي.